الله वबरकातुहू मजलिस समा मुस्नद अल इमाम अहमद बिन हम्बल रहमहुल्लाह। आज हम मुस्नद उस्मान बिन अफ़्फ़ान रज़ी अल्लाह अन्हु का समा करेंगे। हदीस नंबर 399। जी शेखना इक़रा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हद्दथना यहया बिन सईद हद्दथना औफ हद्दथना यज़ीद अल-फ़ारिसी قال أبي أحمد بن حنبل وحدثنا محمد بن جعفر حدثنا عوف عن يزيد قال لنا ابن عباس قلت لعثمان بن عفان رضي الله عنه ما حملكم على أن عمدتم إلى الأنفال وهي من المثاني وإلى براءة وهي من المئين فقرنتم بينهما ولم تكتبوا. قال ابن جعفر بينهما سطرا بسم الله الرحمن الرحيم ووضعتموها في السبع الطول ما حملكم على ذلك. قال عثمان رضي الله عنه إن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان مما يأتي عليه الزمان ينزل عليه من السور ذوات العدد وكان إذا أنزل عليه شيء يدعو بعض من يكتب عنده يقول ادعوا هذا في السورة التي يذكر فيها كذا وكذا وينزل عليه الآيات فيقول ادعوا هذه الآيات في السورة التي يذكر فيها كذا وكذا وينزل عليه الآية فيقول ضعوا هذه الآية في السورة التي يذكر فيها كذا وكذا. وكانت الأنفال من أوائل ما أنزل بالمدينة وبراءة من آخر القرآن فكانت قصتها شبيها بقصتها فقبض رسول الله صلى الله عليه وسلم ولم يبين لنا أنها منها وظننت أنها منها فمن ثم قرنت بينهما ولم أكتب بينهما سطرا بسم الله الرحمن الرحيم. قال ابن جعفر ووضعتها في السبع الطول. حدثنا يحيى بن سعيد عن هشام بن عروة أخبرني أبي أن حمران أخبره قال توضأ عثمان على البلاط ثم قال لأحدثنكم حديثا سمعته من رسول الله صلى الله عليه وسلم لولا آية في كتاب الله ما حدثتكموه. سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول من توضأ فأحسن وضوءه ثم دخل فصلى غفر له ما بينه وبين الصلاة الأخرى حتى يصليها. حدثنا يحيى بن سعيد بن مالك حدثني نافع عن نبي بن وهب عن أبان بن عثمان عن أبيه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال المحرم لا ينكح ولا ينكح ولا يخطب. حدثنا يحيى عن ابن حرملة قال سمعت سعيدا يعني ابن المسيب قال خرج عثمان رضي الله عنه حاجا حتى إذا كان في بعض الطريق قيل لعلي رضوان الله عليهما إنه قد نهى عن التمتع بالعمرة إلى الحج فقال علي رضي الله عنه لأصحابه إذا ارتحل فارتحلوا فأهل علي وأصحابه بعمرة فلم يكلمه عثمان رضي الله عنه في ذلك فقال له علي رضي الله عنه ألم أخبر أنك نهيت عن التمتع؟ فقال بلى. قال فلم تسمع رسول الله صلى الله عليه وسلم تمتع؟ قال بلى. ابن حرملة مختلف فيه روي له مسلم حديثا واحدا في المتابعة. ما شاء الله जी शेखना अहमद अल्लाह अकबर। ये भाई किरात में ऐसे पढ़ते हैं जैसे कि कुरान पढ़ रहा है। याद रखो जैसे कुरान करीम पढ़ना इबादत है वैसे अहादीस की किरात भी इबादत है। ये मुहद्दिसीन का तरीका है, इसमें बड़े ज़्यादा फ़वाइद हैं। जी शेखना। بسم الله الرحمن الرحيم. وبه قال حدثنا وكيع عن إسرائيل عن عمرو بن شقيق عن أبي وائل عن عثمان أن رسول الله صلى الله عليه وسلم توضأ ثلاثا وبه قال حدثنا وكيع عن حدثنا سفيان عن أبي النضر عن أبي أنس أن عثمان توزع بالمقاعد ثلاثا وعنده رجال من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ليس هكذا رأيتم رسول الله صلى الله عليه وسلم يتوزع؟ قالوا نعم. وبه قال حدثنا وكيع حدثنا سفيان وعبد الرحمن سفيان عن علقمة بن مرثد عن أبي عبد الرحمن وعثمان قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أفضلكم من تعلم القرآن وعلم به. قال حدثنا عبد الرحمن بن مهدي حدثنا شعبة عن جامع بن شداد قال سمعت حمران بن عبان يحدث عن عثمان قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من أتم الوضوء كما أمره الله عز وجل فالصلوات المكتوبات كفارات لما بينهما. وبه قال حدثنا وكيع إسماعيل بن أبي خير قال قيس فحدثني أبو سهلة أن عثمان رضي الله عنه قال يوم الدار حين حسر أن رسول الله عهد إلي فأنا صابر عليه. قال قيس
فكانوا يرونه ذلك اليوم. وبه قال حدثنا عبد الرحمن حدثنا سفيان عبد الرزاق قال حدثنا سفيان عن عثمان بن حكيم عن عبد الرحمن بن ابي عمرة عن عثمان بن عفان قال عبد الرزاق عن النبي صلى الله عليه وسلم: من صلى صلاة العشاء والصبح في جماعة فهو كقيام ليلة. وقال عبد الرحمن: من صلى العشاء في جماعة فهو كقيام نصف ليلة، ومن صلى الصبح في جماعة فهو كقيام ليلة. وبه قال حدثنا عبد الملك بن عمرو قال حدثنا علي بن الرباح عن يحيى يعني ابن ابي كثير عن محمد بن ابراهيم عن عثمان بن عفان ان النبي صلى الله عليه وسلم قال: من صلى العشاء في جماعة فهو كمن قام نصف الليل، ومن صلى الصبح في جماعة فهو كمن قام الليل كله. وبه قال حدثنا اسماعيل بن ابراهيم حدثنا يونس بن ابي عبيد حدثنا عطاء بن فروخ مولى القريشيين ان عثمان اشترى من رجل ارضا فابطى عليه فلقيه فقال له: ما منعك من قبض مالك؟ قال: انك غبتني فما القى من الناس احدا الا وهو يلومني. قال ذلك يمنعك؟ قال: نعم. قال: فاختر بين ارضك ومالك. ثم قال رسول الله: ادخل الله عز وجل الجنة رجل كان سهلا مشتريا وبائعا وقازا ومقتزما. به قال حدثنا اسماعيل حدثنا يونس بن عبيد ابي معشر عن ابراهيم عن علقمة قال: كنت مع ابن مسعود وهو عند عثمان رضي الله عنه، فقال له عثمان: ما بقي للنساء منك؟ قال: فلما ذكرت النساء قال ابن مسعود: أذن يا علقمة. قال: وأنا رجل شاب. فقال عثمان: خرج رسول الله على فتية من المهاجرين فقال: من كان منكم ذا طول فليتزوج فإنه أغض للطرف وأحسن للفرج، ومن لا فإن الصوم له يجاب به. قال حدثنا محمد بن جعفر وبحث وحجاج قالوا حدثنا شعبة قال: سمعت علقمة بن مرثد يحدث عن سالم بن عبيد عن ابي عبد الرحمن السلمي عن عثمان بن عفان النبي صلى الله عليه وسلم قال: ان خيركم من تعلم القران وعلمه تعلم. قال محمد بن جعفر وحجاج قال ابو عبد الرحمن: فذاك الذي اقالني هذا المقال. قال حجاج قال شعبة: ولم يسمع عبد الرحمن من عثمان ولا من عبد الله ولكن قد سمع من علي. قال أبي وقال بأس عن شعبة عن علقمة بن مرثد أخبرني قال: خيركم من تعلم القرآن وعلم به. قال حدثنا شعبة أخبرني علقمة بن مرثد وقال: في من تعلم القرآن وعلم به. قال حدثنا محمد بن جعفر وحجاج قال حدثنا شعبة عن عمرو بن دينار قال: سمعت رجلا يحدث عن عثمان بن عفان قال: النبي صلى الله عليه وسلم كان رجلا سمحا بايعا ومبتعا وقازا ومقتزا فدخل الجنة. به قال حدثنا محمد بن جعفر حدثنا سعيد قتادة عن مسلم بن يسار عن حمران ابن عبان عثمان بن عفان انه دعا بماء فتوضا ومضمض واستنشق ثم غسل وجهه ثلاث وذراعيه ثلاثا ومسح براسه وظهر قدميه ثم ضحك فقال لاصحابه: الا تسالوني عما ضحكني؟ فقالوا: مما ضحكت يا امير المؤمنين؟ قال: رايت رسول الله دعا بماء قريب من هذه البقعه فتوضا كما توضأت ثم ضحك فقال: لا تسالوني ما ضحكني؟ فقالوا: ما ضحك يا رسول الله؟ فقال: ان العبد اذا دعا بوضوء فغسل وجهه حتى الله عنه كل خطيئه اصابها بوجهه فاذا غسل رجله كان ذلك، واذا مسح براسه كان كذلك، واذا طهر قدميه كان كذلك. وبه قال حدثنا باس اخبرنا مهدي بن ميمون حدثنا محمد بن عبد الله بن ابي يعقوب بن حسن بن سعد مولى حسن بن علي عن رباح قال: زوجني أهلي أمة لهم رومية فوقعت عليها فولدت لي غلاما أسود مثلي فسميته عبد الله، ثم وقعت عليه فولدت لي غلاما أسود مثلي فسميته عبيد الله، ثم طبن لها غلام لأهلي رومي يقال له يوحنس فراطناها بلساني. قال: فولدت غلاما كأنه وزغة من الوزغان فقلت لها: ما هذا؟ قلت له: ليوحنس. قال: فرفعنا إلى أمير المؤمنين عثمان. قال مهدي نحسبه. قال: سأله ما فاعترف. قال: ترضيان يقضي بينكما بقضاء رسول الله؟ قال: فإن رسول الله قضى أن الولد للفراش وللعاهر الحجر. قال مهدي: واحسبه جلدها. قال: جلدها وجلده وكان مملوكين. به قال حدثنا عبد الله حدثنا شيبان أبو محمد حدثنا مهدي بن ميمون حدثنا محمد بن عبد الله بن أبي يعقوب الحسن بن سعد رباح فذكر الحديث. قال: فرفعتهما إلى أمير المؤمنين عثمان بن عفان فقال: إن الرسول صلى الله عليه وسلم قضى أن الولد للفراش فذكر مثله. به قال حدثنا أبو كامل حدثنا إبراهيم يعني بن سعد حدثنا ابن شهاب عن عطاء بن يزيد عن حمران قال: دعا عثمان بماء وهو على المقاعد فسكب على يمينه فغسل ثم أدخل يمينه في الإناء فغسل كفيه ثلاث ثم غسل وجهه 3 مرار ومزمز واستنثر وغسل شراعي المرفقين 3 مرار ثم مسح برأسه ثم
غسل رجليه الكعبين 3 مرات ثم قال سمعت رسول الله من توضأ نحو وضوء هذا ثم صلى ركعتين لا يحدث نفسه فيهما غفر له ما تقدم من ذنبه. قال حدثنا إبراهيم بن نصر الترمذي حدثنا إبراهيم بن سعد بن بشار عن عطاء بن يزيد حمران مولى عثمان أنه رأى عثمان دعا به نائم فذكر نحوه به. قال حدثنا أبو قتن حدثنا يونس يعني ابن أبي إسحاق حدثنا عن أبيه عن أبي سلمة بن عبد الرحمن قال أشرف عثمان من القصر وهو محسور. قال أنشد بالله من شهد رسول الله سمي ومحرى إذا اهتز الجبل فركله بقدمه ثم قال أسكن حراء ليس عليك إلا نبي أو صديق أو شهيد وأنا معه. فانتشد له رجال فقال أنشد بالله من شهد رسول الله سمي وبيعة الوزير بعثني المشركين إلى أهل مكة قال هذه يدي وهذه يد عثمان فبايع لي. فانتشد له رجال قال أنشد بالله من شهد رسول الله سمي من يسع لنا بهذا البيت من المسجد بيت في الجنة فابتعته من مالي فوسعت به المسجد. فانتشد له رجال وأنشد بالله من شهد رسول الله يوم جيش العسرة قال من ينفق اليوم نفقة متقبلة فجهزت نصف الجيش من مالي. فقال فانتشد له رجال وأنشد بالله من شهد رومة يباع معها ابن السبيل فابتعتها من مالي فأبحتها لابن السبيل. قال فانتشد له رجال به. قال حدثنا عبد الرزاق أخبرنا معمر بن زهير عن عطاء بن يزيد الليثي عن حمران بن عبان قال رأيت عثمان بن عفان توضأ فأفرغ على يديه 3 فغسلهما ثم مضمض واستنثر ثم غسل وجهه 3 ثم غسل يده المرفق 3 ثم اليسرى مثل ذلك ثم مسح برأسه ثم غسل قدمه اليمنى 3 ثم اليسرى مثل ذلك. قال رأيت رسول الله توضأ نحو وضوء هذا ثم قال من توضأ وضوء هذا ثم صلى ركعتين لا يحدث فيهما نفسه غفر له ما تقدم من ذنبه. وبه قال حدثنا عبد الرزاق أخبرنا معمر عن أيوب عن نافع عن نبيه بن وهب قال أرسل عمر بن عبد الله إلى أبان بن عثمان أيكحل عينيه وهو محرم أو بأي شيء يكحلهما وهو محرم فأرسل أن يصمدهما بالصبر فإني سمعت عثمان بن عفان يحدث ذلك عن رسول الله قال حدثنا عبد الله حدثنا عبد الله بن عمر حدثنا عثمان بن عمر حدثنا عمران بن حدير عن الملك بن عبيد عن حمران بن أبان عن عثمان بن عفان النبي صلى الله عليه وسلم قال من علم أن الصلاة حق واجب دخل الجنة. وبه قال حدثنا عبد الله حدثنا محمد بن أبي بكر المقدمي حدثني أبو معشر عن البراء اسمه يوسف بن يزيد حدثنا ابن حرملة عن سيد المسيب قال حج عثمان حتى إذا كان في بعض الطريق أخبر علي أن عثمان نهى أصحابه عن التمتع بالعمرة والحج فقال علي لأصحابه إذا راح فروحوا فهل علي وأصحابه بعمرة فلم يكلمهم عثمان. فقال علي ألم أخبر أنك نهيت عن التمتع ألم يتمتع رسول الله قال فما أدري ما جاب عثمان. وبه قال حدثنا عبد الرزاق حدثنا معمر بن زهري عن مالك بن أوس بن الحسن قال أرسل إلي عمر بن الخطاب فبين أن كذلك إذ جاءه مولاه يرفع فقال هذا عثمان عبد الرحمن وسعد والزبير بن العوام قال ولا أدري أذكر طلحة بن يستأذنون عليه قال إذن لهم ثم مكث سعد ثم جاء قال هذا العباس وعلي يستأذنان عليك قال أذن لهما. فلما دخل العباس وقال يا أمير المؤمنين يقضي بيني وبين هذا وهما حينئذ يختصمان فيما أفاء الله على رسوله من أموال بن النزير. فقال قوم يقضي بينهما بيا أمير المؤمنين وارحل كل واحد من الصاحب فقد طالت خصومتهما. فقال ومرشدكم الله الذي تقوم السماء أتعلم أن رسول الله قال لا نورث ما تركنا صدقة قالوا قد قال كذلك وقال لهما مثل ذلك. فقال نعم قال فإني سأخبركم من هذا الفيء إن الله عز وجل خص نبيه منه بشيء لم يعطه غيره. فقال وما أفاء الله على رسوله منه فما وجدتم عليه من خير ولا ركاب وكانت لرسول الله خاصة والله ما احتازها دونكم ولا استأثر بها عليكم لقد قسمها بينكم وبثها فيكم حتى بقي منها هذا المال فكان ينفق على أهله منه سنة ثم يجعل ما بقي منه مجعل ما إلا. فلما قبض رسول الله قال بأن ولي رسول الله بعد عمل فيها بما كان يعمل رسول الله فيها. وبه قال حدث عبد الله حدث إسماعيل أبو معمر حدثنا يحيى بن سليم الطيفي عن إسماعيل بن أمية عن موسى بن عمران بن مناح عن أبان بن عثمان عن عثمان أنه رأى جنازة فقام وقال رأيت رسول الله رأى جنازة فقام لها وبه قال حدثنا عبد الله حدثنا محمد بن بكر حدثنا خالد بن الحارث حدثنا ابن أبي ذئب عن سيد بن عبد الله بن قارز عن أبي عبيد قال شهدت علي عثمان في يوم الفطر والنحر يصلي ثم ينصرفان فيذكران الناس فسمعتهما يقول إنها رسول من صوم هذين اليوم. به قال حدثنا محمد بن بكر أخبرنا ابن جريج حدثنا ابن شهاب عن عطاء بن يزيد الجندعي أنه سمع حمران مولى عثمان بن عفان قال رأيت أمير المؤمنين عثمان يتوضأ فأحرق على يديه 3 مرات ثم استنصر
واستنصر الثالث ومزمع الثالث وذكر الحديث مثل معنى حديث معمر به قال حدثنا يزيد بن هارون أخبرنا الجريري عن عروة بن قبيصة عن رجل من الأنصار عن أبي أن عثمان قال ألا أريكم كيف كان وضوء رسول الله قالوا بلى فدعا بماء فتمضمض الثالث واستنصر وغسل وجهه ثلاث وذراعه ثلاثا ثم غسل برأسه وغسل قدميه ثم قال واعلموا أن الأذنين من الرأس ثم قال لقد تحريت لكم وضوء رسول الله قال حدث إسحاق بن يوسف حدثنا عوف الأعرابي عن معبد الجهني عن حمران بن أبان قال كنا عند عثمان بن عفان فدعا بماء فتوضأ فلما فرغ من وضوء تبسم قال هل تدرون مما ضحكت قال فقال توضأ رسول الله كما توضأ ثم تبسم ثم قال هل تدرون مما ضحكت قال قلنا الله ورسوله قال إن العبد إذا توضأ فأتم وضوءه ثم دخل في صلاته فأتم صلاته خرج من صلاته كما خرج من بطن أمه من الذنوب قال حدثنا حدثنا شعبة قال سمعت عبد الله بن الشقيق يقول قال عثمان إنها المتعة وعلي يلبي بها فقال له عثمان قولا فقال له علي لقد علمت أن رسول الله فعل ذلك قال عثمان أجل ولكننا كنا خائفين قال الشعبة فقلت لقتادة ما كان خوفه قال لا أدري به قال حدثنا محمد بن جعفر حدثنا شعبة قال عبد الله بن الشقيق عثمان ينهى عن المتعة وعلي يأمر بها فقال عثمان لعلي قولا ثم قال علي لقد علمت أن قد تمتعنا مع رسول الله قال لا ولكننا كنا خائفين به قال حدثنا كهمس عن مصعب بن ثابت بن عبد الله بن الزبير قال عثمان بن عفان ومكتوب على منبري إني محدثكم حديثا سمعته من رسول الله ما كان يمنع أن يحدثكم إلا الظن بي عليكم وإني سمعت رسول الله يقول حرس ليلة في سبيل الله من يقول حرس ليلة في سبيل الله حرس ليلة في سبيل الله أفضل من 1000 ليلة يقام ليلة ويصام نهار وبه قال حدثنا عبد الكبير بن عبد المجيد أبو بكر الحنفي حدثنا عبد الحميد بن جعفر عن أبي محمود بن عثمان بن عفان قال سمعت رسول الله من بنى مسجدا لله عز وجل بنى الله له مثله في الجنة به قال حدثنا عثمان بن عمر حدثنا أبي بن أبي ذئب عن سعيد بن خالد بن عبد الله بن قارز عن أبي عبيد مولى عبد الرحمن بن أزهر قال رأيت عليا وعثمان يصليان يوم الفطر ولا ثم ينصرفان يذكران الناس قال وسمعتما يقول أن الرسول صلى الله عليه وسلم عن صيام هذين اليوم قال وسمعت علي يقول نهى الرسول صلى الله عليه وسلم أن يبقى من نسككم عندكم شيء بعد 3 به قال حدثنا سفيان بن عيسى محمد بن عبد الله بن أبي قال دخلت على ابن دارة مولى عثمان قال فسمعني أمضمض قال فقال يا محمد قلت لبيك قال لا أخبرك عن وضوء الرسول صلى الله عليه وسلم قال رأيت أخباره بالمقاعد دعا بوضوء فمضمض 3 واستنشق وغسل وجهه 3 وذراعه ومسح برأسه 3 وغسل قدمه ثم قال من أحب ينظر إلى وضوء رسول فهذا وضوء رسول الله صلى الله عليه وسلم به قال حدثنا من ابن حجر وحفان المعنى قال حدثنا حماد بن زيد حدثنا يحيى بن سعيد عن أبي أمامة عن سعيد قال كنا مع عثمان ومحسون في الدار فدخل مدخلا كان إذا دخله يسمع كلامه منه على البلاط قال فدخل ذلك المدخل وخرج فقال إنهم يتوعدوني بالقتل آنفا فقال قلت يكفيكم الله يا أمير المؤمنين قال وبما يقتلوا قال إني سمعت رسول يقول لا يحل دم المسلمين إلا بإحدى 3 رجل كفر بعد إسلامه أو زنى بعد إسلامه أو قتل نفسا فيقتل بها فوالله ما أحببت أن لي بديني بدلا منذ هداني الله ولا زنيت في الجاهلية ولا في إسلام قتل ولا قتلت نفسا فبما يقتلونني به قال حدثنا عبد الله بن عمرو القواري حدثنا عثمان بن زيد حدثنا يحيى بن سعيد حدثنا أبو أمامة بن سهل بن حنيف قال مع عثمان في الدار ومحسون وقال كنا ندخل مدخلا فذكر الحديث مثله وقال قد سمعت رسول الله فذكر الحديث مثله وقال حدثنا أبو الصمد حدثنا قاسم ابن الفضل حدثنا عمرو بن مرة عن سالم بن أبي الجاه قال دعا عثمان الناس من أصحاب رسول فيهم معهم فقال إني سائلكم وإني أحب أن تصدقوني نشدكم الله تعالى أن رسول الله كان يؤثر قريش على سائر الناس ويؤثر بني هاشم على سائر فسكت القوم فقال عثمان لو أن بيدي مفاتيح الجنة لأعطيتها بني أمية حتى يدخلوا من عند آخرين فبعث إلي طلحة الزبير فقال عثمان ألا أحدثكم عنه يعني عما أقبلت مع رسول الله أخذا بيد لم تشف البت حتى أدى على أبيه وأمي وعليه يعذبه فقال أبو عمار يا رسول الله الدهر هكذا قال النبي صلى الله عليه وسلم اصبر ثم قال اللهم اغفر لي أسر وقد فعلت وابليها قال حدثنا أبو السمن حدثنا حرية بن سائبان قال سمعت الحسن يقول حدثنا حمران وعثمان بن عفان أن رسول الله قال كل شيء سوى ظل بيت وجلف الخبز وثوب يواري عورته والماء ففضلها عن هذا فليس لابن آدم فيهن حق به قال حدثنا عبد الله بن بكر حدثنا حميد الطويل الشيخ من ثقيف ذكر حميد بصلاح ذكر أنه عم وأخبر أن عثمان بن عفان جلس على الباب الثاني من مسجد الرسول فدعا بكتف فتعرق ثم قال فصلى ولم يتوضأ ثم قال جلست مجلس النبي ثم أكلت ما أكل النبي صنعت
فعلت ما صنع النبي صلى الله عليه وسلم. قال حدثنا أبو سعيد مولى بن هاشم حدثنا ابن لهيعة حدثنا زهرة بن معبد عن أبي صالح مولى عثمان أنه حدثه قال سمعت عثمان بن يقول يا أيها الناس إني أحدثكم حديثا سمعته من رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول رباط يوم في سبيل الله يفضل من 1000 يوم فيما سواه فليرابط امرؤ كيف يشاق هل بلغت قال نعم قال اللهم اشهد. وبه قال حدثنا أبو سعيد يعني مولى بن هاشم حدثنا هكمة بن إبراهيم الباهي حدثنا عبد الله بن عبد الرحمن بن أبي الذباب عن أبيه أن عثمان صلى بمنى 4 ركعات فأنكره الناس عليه فقال يا أيها الناس إني تأهلت بمكة منذ قدمت وإني سمعت رسول من تأهل في بلد فليصلي صلاة المقيم به. قال حدثنا أبو سعيد مولى بن هاشم حدثنا عبد الله بن لهيعة حدثنا موسى بن وردان قال سمعت سيد المسيب يقول سمعت عثمان يخطب على المنبر ويقول كنت أبتاع التمر من بطن من اليهود يقال لهم بنو قينقاع فأبيعه بربح فبلع ذلك رسول فقال يا عثمان اشتريت فاكسر إذا بعت فكل. به قال حدثنا يحيى بن موسى حدثنا ابن لهيعة حدثنا موسى بن وردان سيد مسلم عثمان بن فذكر مثله. قال حدثنا عبيد بن ابي قرة حدثنا ابن ابي زناد عن ابي عن ابانا عثمان عن ابي قال قال رسول من قال بسم الله الذي لا يزور مع اسمه شيء في الارض ولا في السماء هو السميع لم يضره شيء. به قال حدثنا عبد الوهاب الخفاف حدثنا سعيد عن قتادة عن مسلم بن يسار عن حمران بن ابانا عثمان قال وسمعت رسول الله يقول اني لا اعلم كلمة لا يقولها عبد حقا من قبله الا حرم الله على النار. قال له عمر بن الخطاب انه احدثك ما هي كلمة الاخلاص يلزمها الله تبارك وتعالى بها محمدا واصحابه وهي كلمة التقوى التي الاصى عليها النبي الله عمه وابا طالب عند الموت شهادة ولا اله الا الله. قال حدث عبد الصمد حدثنا الحسين يعني المعلم عن يحيى يعني ابن ابي كثير اخبرني ابو سلمة عن عطاء بن يسار اخبره ان زيد بن خالد الجهني اخبره انه سال عثمان بن عفان يقول تواريت اذا جاء امراته ولم يمني فقال عثمان يتوضا كما يتوضا ليغسل ذكره. وقال عثمان سمعت من رسول الله فسالت عن ذلك عن ابن الزبير بن عوام طلحة بن عبيد الله وابي بن كعب فامروه بذلك. وبه قال حدثنا عبيد بن ابي قرة عن قال سمعت مالك بن يسير نرفع درجات من نشاء قال بالعلم قلت من حدث قال زعم ذلك زيد بن اسلم. وبه قال حدثنا محمد بن عبد الله بن زبير حدثنا مسرة بن معبد عن يزيد بن ابي كبشة عن عثمان بن عفان قال جاء رجل النبي فقال يا رسول الله اني صليت فلم ادري اشفعت ام اوترت فقال رسول الله اياي ويتلعب بكم الشيطان في صلاتكم من صلى منكم فلم يدري اشفع اوتر فليسجد السجدتين فانما تمام صلاته. وبه قال حدثنا يحيى بن معين وزياد بن قال حدثنا سواء ابو عمارة الرملي عن مسرة بن معبد قال صلى بنا يزيد بن ابي كبشة العصر فانصرف بعد الصلاة فقال إني صليت مع مروان بن الحكم فسجد مثل هاتين السجدة ثم انصرف فعلمنا أنه صلى مع عثمان وحدث عن النبي صلى الله عليه وسلم فذكر مثل نحوه. به قال حدثنا إسحاق بن سليمان قال سمعت مغيرة بن مسلم أبا سلمة يذكر عن مطر النافع عن ابن عمر أن عثمان أشرف على سعي روح محسوم فقال عما تقتلني فإني سمعت الرسول صلى الله عليه وسلم يقول لا يحل دم امرئ مسلم إلا بإحدى 3 رجل زنا بعد إحسانه فعليه رجم أو قتل عمدا فعليه القود أو ارتد بعد إسلامه فعليه والله ما نزل في جاهلية ولا إسلام ولا قتلت أحدا فأقيد نفسي منه ولا ارتدت منه وأسلمت إني أشهد أن لا إله إلا وأن محمدا عبده ورسوله. وبه قال حدثنا حسن بن موسى حدثنا عبد الله بن لهيعة حدثنا أبو قبيح قال سمعت مالك بن عبد الله الزيادي يحدث عن أبي ذر أنه جاء يستأذن على عثمان بن عفان قال فأذن له وبه عصاه قال عثمان يا كعب إن عبد الرحمن توفي وترك مال فما ترى فيه فقال إن كان يصل فيه حق الله فلا بأس عليه فرفع أبو ذر عصاه فضرب كعبا وقال سمعت رسول ما أحب لو أن لي هذا الحبل له ذهبا ننفقه ويتقبل مني أثره خلفي من 6 أواق أنشدك الله يا عثمان سمعته 3 مرات قال نعم. وبه قال حدثنا عبد الله حدثنا يحيى بن معين حدثنا هشام بن يوسف حدثنا عبد الله بن بحير القاص عن هاني مولى عثمان قال هاني عثمان إذا وقف على قبر بكى حتى يبل لحيته فقيل له تذكر الجنة والنار فلا تبكي وتبكي من هذا فقال إن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال القبر أول منازل الآخرة فإن ينجو منه فما بعده أيسر منه وإن لم ينجو منه فما بعده أشد منه. وقال رسول الله ما رأيت منزلا قد في الله والقبر أفضل من النبي. قال حدثنا زكريا بن عدي حدثنا علي بن مسر هشام بن عروة عن أبي وما خال يتهم عليه قال أصاب عثمان وافوا سنة وعاف حتى تخلف عن الحج وأوصى فدخل عليه رجل من قريش فقال استخلف قال قالوا نعم قال من هو قال سكت وقال دخل عليه رجل فقال
ما قال له الأول ورد عليه نحو ذلك فقال عثمان قالوا علمت وأحبهم إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال حدثنا عبد الله حدثنا سويد حدثنا علي بن موسى بإسناده مثله وبقال حدثنا زكريا بن أبي زكريا حدثنا يحيى بن سليم حدثنا إسماعيل بن أمية موسى بن عمران بن مناح قال رأى أبان بن عثمان جنازة فقام له وقال رأى عثمان بن عفان فقام له ثم حدثنا جنازة فقام له به قال حدثنا حسن بن موسى حدثنا شيبان يحيى بن أبي كثير عن أبي سلمة أن عطاء بن يسار أخبره أن يزيد بن خالد الجهني أخبر أنه سأل عثمان وقال قلت وارث إذا جامع رجل لم يمنه قال عثمان يتوضأ كما للصلاة وقت ذكر وقال عثمان سمعت من رسول فسألت عن ذلك عن علي بن أبي طالب والزبير وطلحة بن فأمروا بذلك قال حدث حسن بن موسى حدثنا شيبان بن يحيى عن محمد بن إبراهيم بن الحارث التيمي قال أخبرني معاذ بن عبد الرحمن أن حمران مولى حمران بن أبان أخبره قال أتيت عثمان بن عفان وهو جالس في المقاعد فتوضأ فأحسن الوضوء ثم قال رأيت رسول الله وهو في هذا توضأ فأحسن الوضوء ثم قال من توضأ مثل وضوءه ثم أتى المسجد فركع ففي ركعة غفر له ما تقدم من ذنبه وبقال قال رسول الله لا تغتروا به قال حدثنا عبيد الله بن محمد بن حفصان بن عمر التيمي قال كنت عند سليمان بن علي فدخل شيء من قريش فقال سليمان انظر الشيء فأقعده مقعدا صالحا فإن لقريش حقا فقلت أيها الأمير أحدثك حديثا بلغني يا رسول الله قال بلى قلت له بلغني أن رسول الله من أهان قريشا أهانه الله قال سبحان ما أحسن هذا وقال من حدثك قالت حدثنيه ربيعة بن أبي عبد الرحمن سيد موسى عن عمرو بن عثمان قال لي يا بني إن وليت من أمر الناس شيئا فأكرم قريشا فإني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم من أهان قريشا أهانه الله به قال حدث إسماعيل بن أبان الوراق حدثني يعقوب عن جعفر بن أبي المغيرة عن أبي بن أبزان وعثمان بن عفان قال له عبد الله بن الزبير حين حسر إن عندي نجائب قد أعددتها لك فهل لك أن تحول إلى مكة فيأتيك من أراد أن يأتيك قال إني سمعت رسول الله يقول يلحد بمكة كبش من قريش اسمه عبد الله مثل نصف أوزار الناس وبه قال حدثنا عبد الله بن بكر ومحمد بن جا قال حدث سعيد عن متن ويعلى بن حكيم عن نافع عن نبيه بن وهب عن أبان بن عثمان بن عفان أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لا ينكح المحرم ولا ينكح ولا يخطب وبه قال حدثنا محمد بن جعفر حدثنا كهمس حدثنا مصعب بن ثابت بن عبد الله بن الزبير قال عثمان ويخطب على منبره إني محدثكم حديثا سمعته من رسول الله صلى الله عليه وسلم لم يكن يمنعني أن أحدثكم إلا الظن به إني سمعت رسول الله يقول حرس ليلة في سبيل الله يفضل من 1000 ليلة يقام ليلها ويصام نهارها وبه قال حدثنا محمد بن جعفر حدثنا شعبة قال سمعت خالدا عن ابي بشر العنبري عن حمران بن ابان عثمان بن عفان النبي صلى الله عليه وسلم من مات وهو يعلم انه لا اله الا دخل الجنه به قال حدثنا عثمان عفان حدثنا عبد الوارث حدثنا ابن موسى حدثنا نبيه بن وهب عن عمر بن عبد الله عن عمر بن عبيد الله بن معمر رمدت عينه وهو محرم فاراد ان يكحلها فنهاه ابان بن عمر ان يضمدها بالصبر وزعم انه اسمع حدثنا رسول الله انه فعل ذلك وبه قال حدثنا عفان حدثنا عبد الوارث حدثنا ايوب بن موسى عن نبيه بن وهب ان عمر بن عبد الله اراد ان يزوج ابنه وهو محرم فنهاه ابان وزعم أنه ما حدث عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال المحرم لا ينكح ولا ينكح قال حدثنا عفان حدثنا جرير بن حازم قال سمعت محمد بن عبد الله بن أبي يعقوب حدث عن رباح قال زوجني أهلي أمة لهم رومية ولدت لي غلاما أسود فعلقها عبد رومي يقال لها يحنس فجعل يواطنها بالرومية فحملت وقد كانت ولدت لي غلاما أسود مثلي فجاءت بغلام وكان وزغة من الوزغان فقلت لها ماذا فقل هو من يحنس فسألت يحنس فاعترف فأتيت عثمان بن عفان فذكرت ذلك له فأرسل إليهما فسألهما ثم قال سأقضي بينكم بقضاء رسول الله والولد للفراش وللعاهر الحجر والحقه بي قال فجلدهما فولد لي بعدهما بعد غلاما أسود بي قال حدثنا عفان حدثنا حماد بن زيد حدثنا يحيى بن سينا بن مالك حسان قال كنا مع عثمان في الدار وهو محسون كنا ندخل مدخل إذا دخلنا وسمعنا كلاما من على البلاد قال فدخل عثمان يوما فخرج لنا متنقعا لونه فقال إنهم ليتوعدوني بالقتل آنفا قال قلنا يكفيكم الله يا أمير المؤمنين فقال وبما يقتلوني فإني سمعت رسول الله يقول إنه لا يحل دم مسلم إلا في إحدى ثلاث رجل كفر بعد إسلامه أو زنا بعد إسلامه وقتل نفسا بغير نفس والله ما زنت في جاهلية ولا إسلام قدت ولا تمنيت بدلا بديني مذ هداني الله عز وجل قتلت نفسا به قال حدث إسحاق بن عيسى حدثنا عبد
الرحمن بن أبي زناد وسرج وحسين قال حدثنا ابن أبي زناد عن أبي عن عامر بن سالم قال حسين بن أبي وقال قال سمعت عثمان بن عفان يقول ما يمنعني أن أحدث عن رسول الله صلى الله عليه وسلم لا أكون أوعى أصحابه ولكن أشهد سمعت رسول من قال علي ما لم أقل فليتبوأ مقعده. قال حسين أوعى صحابتي. قال حدثنا هاشم حدثنا ليس حدثني زهرة بن معبد القرشي عن أبي سالم مولى عثمان قال سمعت عثمان بن عفان يقول أني يا أيها الناس إني كتمتكم حديثا سمعت من رسول الله كراهة تفرقكم عني ثم بدا لي أن أحدثكموه ليختار امرؤ نفسه ما بدا له. سمعت رسول الله يقول رباط يوم في سبيل الله خير من 1000 يوم فيما سواه من المنازل به. قال حدثنا هاشم حدثنا أبو جعفر الرازي عن عبد الله العزيز بن عمر صالح بن كيسان رجل أن عثمان قال وسمى من مسلم يخرج من بيته يريد سفرا وغيره فقال حين يخرج بسم الله آمنت بالله اعتصمت بالله توكلت على الله لا حول ولا قوة إلا بالله رزق خير ذلك المخرج وصرف عنه شر ذلك المخرج به. قال حدثنا عبد الله حدثنا محمد بن أبي بكر المقدمي حدثنا حماد بن زيد حدثنا عطاء العثمان قال رأيت رسول الله توضأ فغسل وجهه 3 ويديه 3 ومسح برأسه وغسل رجليه غسلا. وبه قال حدثنا هشام حدثنا شعبة قال أخبرني أبو صخرة جامع بن شداد قال سمعت حمران بن أبان يحدث أبا بردة في مسجد البصري وأنا قائم معه أنه سمع عثمان بن عفان يحدث عن النبي صلى الله عليه وسلم من أتم الوضوء كما أمره الله عز وجل فالصلوات الخمس كفارات لما بينهن. به قال حدثنا سورج حدثنا ابن أبي زناد أبي عن أبان بن عثمان قال سمعت عثمان بن عفان يقول قال رسول الله من قال في أول يوم وفي أول ليلة بسم الله لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء والسميع العليم 3 مرات لا يزور شيء في ذلك اليوم أو في تلك الليلة. قال حدثنا عفان حدثنا أحمد بن سلمة أخبرنا أبو سنان عن يزيد بن موهب عن عثمان قال ابن عمر اقضي بين الناس فقال لا أقضي بين اثنين ولا رجلين وما سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول من عاذ بالله فقد عاذ بمعاذ. قال عثمان بلى قال فإني أعوذ بالله أن تستعملني فأعفاه وقال لا تخبر بهذا أحد. قال حدثنا عفان حدثنا عبد الواحد بن زياد عثمان بن حكيم حدثنا محمد بن المنكر حمران عثمان بن عفان قال رسول الله من توضأ فأحسن وضوء خرجت خطاياه من جسده حتى تخرج من تحت أظفاره. وبه قال حدثنا عبد الله حدثنا سويد بن سعيد سنة 26 حدثنا رشدين بن سعد عن زهرة بن معبد عن أبي سالم مولى عثمان أن عثمان قال أيها الناس هجروا فإني مهجر فهجر الناس ثم قال أيها الناس إني أحدثكم بحديث رسول الله بحديث ما تكلمت به منذ سمعت رسول الله لا يومي هذا. قال رسول الله إن رباط يوم في سبيل الله يفضل من 1000 يوم مما سواه فليرابط امرؤ حيث شاء هل بلغتكم قالوا نعم قال اللهم اشهد. به قال حدثنا ابن المغيرة حدثنا الأوزاعي حدثنا يحيى بن أبي يحيى كثير محمد بن إبراهيم التيمي حدثني شقيق عن بن سلمة عن حمران كان رسول الله توضأ في مقعد هذا ثم قال من توضأ مثل وضوء هذا ثم قال فركع ركعتين غفر له ما تقدم من ذنبه. وقال رسول الله لا تغتروا به. قال حدثنا أبو المغيرة حدثنا أوتاد يعني ابن المنذر أخبرني ابن أبو عون الأنصاري عن عثمان بن عفان قال ابن مسعود أنت منته عما بلغني عنك فقد تعذر بعض العذر. فقال عثمان ويحك إني قد سمعت وحفظت وليس كما سمعت أن رسول الله سيقتل أمير وينتزي منتزن ويني أنا المقتول وليس عمر إنما قتل عمر واحد وإنه يجتمع علي. قال حدثنا بشر بن شباب حدثني أبي عن الزهري حدثني عروة بن الزبير عن عبيد الله بن عدي بن الخيار أخبره وقال عثمان بن عفان قال ابن أخي أدركت رسول الله قال فقلت له لا ولكن خلص إلي من علمه واليقين ما يخلص إلى العذراء في صدرها. قال فتشهد ثم قال أما بعد فإن الله عز وجل بعث محمدا بالحق فكنت مما استجاب لله ولرسوله وآمن بما بعث به محمد ثم هاجرت الهجرتين كما قلت ونلت سحر رسول الله ثم بايعت رسول الله فوالله ما عصيته ولا غششته حتى توفاه الله عز وجل به. قال حدثنا علي بن عياش حدثنا الوليد بن مسلم قال وأخبرني الأوزاعي محمد بن عبد الملك بن مروان وحدثنا عن المغيرة بن شعبة أنه دخل على عثمان ومحسون فقال إنك إمام العامة وقد نزلك بك ما ترى وإني أعرض عليك خصالا ثلاث اختر إحداهن إما أن تخرج فتقاتلهم فإن معك عدلا وقوة وأنت على الحق وهم على الباطل وإما أن نخلق لك بابا سوى الباب الذي هم عليه فتقعد على رواحلك فتلحق بمكة فإنهم لا يستحلوك وأنت بها وإما أن تلحق بالشام فإنهم أهل الشام وفيهم معاوية. فقال عثمان أما أن نخرج فأقاتل فلن أكون أول من خلف رسول الله في أمتي بسبك الدماء
وأما نخرج إلى مكة فإنهم لا يستحلون بها فإني سمعت رسول سم يلحد رجل من قريش بمكة يكون عليه نصف عذاب العالم فلن أكون أنا وإياه وما نحلق بالشام فإنهم أهل الشام فيهم واعي فلن نفارق دار هجرتي ومجاورة رسول الله صلى الله عليه وسلم. وبه قال حدثنا علي بن إسحاق بن الباب فذكر الحديث وقال يلحد. وبه قال حدثنا حجاج بن يونس وقال حدثنا ليس بن حجاج حدثني يزيد بن أبي حبيب عن عبد الله بن أبي سلمة ونافع بن جبير بن معاذ بن عبد الرحمن التيمي عن عمران بن مولى عثمان أنه قال سمعت الرسول صلى يقول من توضأ فأصبح الوضوء ثم مشى إلى صلاة مكتوبة فصلى غفر له ذنبه. قال حدثنا عفان حدثنا أبو عوانة عن عاصم عن مسيب عن موسى بن طلحة وعمران قال عثمان يغتسل كل يوم مرة منذ أسلم فوضعت وضوءا له ذات يوم للصلاة فلما توضأ قال إني أردت أن أحدثكم بحديث سمعت من الرسول ثم قال بدا لي أن أحدثكم فقال حكم بن أبي العاص يا أمير المؤمنين كان خيرا فنأخذ به وإن شرا فنتقيه فقال إني محدثكم به توضأ رسول سمى هذا الوضوء ثم قال من توضأ هذا الوضوء فأحسن الوضوء ثم قام إلى الصلاة فأتم ركوعها وسجودها كفرت عنه ما بينها وبين الصلاة الأخرى ما لم يصب مقتلة يعني كبيرة. وبه قال حدثنا عفان عن حماد بن سلمة عن يونس عن عطاء بن فروخ عن عثمان بن عفان قال سمعت رسول سمى أدخل الله الجنة رجلا كان سهلا قاضيا ومقتديا وبايعا ومشتريا. به قال حدثنا عفان حدثنا أبو عوانة عن إبراهيم بن المهاجر حدث عن كريمة أبي خالد حدثني رجل من أهل المدينة أن المؤذن أذن للصلاة العصر قال فدعا عثمان بطهور فتطهر ثم قال سمعت رسول سمى يقول من تطهر كما أمر وصلى كما أمر كفرت عنه ذنوبه فاستشهد على ذلك 4 من أصحاب الرسول قال فشهدوا له ذلك عن النبي صلى الله عليه وسلم. وبه قال حدثنا ابن الأشجعي حدثنا أبي عن سفيان عن سالم بن أبي النضر عن بسر بن سعيد قال أتى عثمان المقاعد فدعا بوضوء فتمضمض واستنشق ثم غسل وجهه 3 ويديه 3 ثم مسح برأسه ويديه 3 ثم قال رأيت رسول الله هكذا يتوضأ يا هؤلاء كذا قالوا لا من النفر من أصحاب رسول من دور. به قال حدثنا عبد الله بن الوليد حدثنا سفيان حدثني سالم أبو النضر عن بسر بن سعيد عن عثمان بن عفان أنه دعا بماء فتوضأ عند المقاعد فتوضأ 3 ثم قال لأصحاب رسول الله هل رأيتم رسول الله فعل هذا قالوا نعم قال أبي هذا العدني كان في مكة مستملي بن عيينة. وبه قال حدثنا يعقوب حدثنا أبي عن ابن إسحاق عن ابن إسحاق حدثني محمد بن إبراهيم بن الحارث التيمي عن محمد عن معاذ بن عبد الرحمن التيمي عن حمران ابن أبان مولى عثمان بن عفان قال رأيت عثمان بن عفان دعا بوضوء وهو على باب المسجد فغسل يديه ثم مزمز واستنشق واستنثر ثم غسل وجهه 3 مرات ثم غسل يديه المرفقين 3 مرات ثم مسح برأسه وأمر بيديه على ظاهر وجهه ثم بر بهما على لحيته ثم غسل يديه الكعبين 3 مرات ثم قام فركع ركعتين ثم قال توضأت لكم كما رأيت وسلم توضأت ثم ركعت ركعة ثم رأيت ركعة ثم قال رسول الله حين فرغ من ركعة ثم من توضأ كما توضأ ثم ركع يحدث فيه مع نفسه غفر له ما كان بينه وما بين الصلاة بالأمس. وبه قال حدثنا معاوية بن عمرو حدثنا زيد بن انس عن شقيق قال لقي عبد الرحمن بن عوف الوليد بن عقبة فقال له الوليد ما لي أراك قد جفوت أمير المؤمنين عثمان فقال له عبد الرحمن أبلغه أني لم أفر يوم عينين. قال عاصم يقول يوم أحد ولما تخلف يوم بدر ولم أترك سنة عمر قال فانطلق فخبر ذلك عثمان فقال ما قوله إني لم أفر يوم عينين فكيف يعيرني بذنب وقد عفى الله عنه. وقال إن الذين تولوا منكم يوم التقى الجمع إنما استزلهم الشيطان ببعض ما وقد عفى الله عنهم. وأما قوله إني تخلفت يوم بدر فإني كنت أمرض رقية بنت رسول الله حتى مات وقد ضرب لي رسول الله بالسهم ومن ضرب له رسول الله بالسهم فقد شهد. وأما قوله إني لم أترك سنة عمر فإني لم أطيقها ولا هو فأتيه فحدثه بذلك. به قال حدثنا سفيان بن سهل يعني عثمان بن حكيم حدثنا عبد الرحمن بن أبي عمرو عن عثمان بن قال رسول الله من صلى العشاء في جماعة كان قيام نصف ليلة ومن صلى العشاء والفجر في جماعة كان قيام ليلة. به قال حدثنا إسماعيل حدثنا أيوب عن نافع عن نبيه بن وهب قال أراد ابن معمر أن ينكح ابنة شيبة بن جبير فبعثني إلى بال بن عثمان وهو أمير الموسم فأتيته فقلت له إن أخاك أراد أن ينكح
أبيه ابنه فأراد يشهد كذاك فقال لا أراه عراقيا جافيا إن المحرم لا ينكح ولا ينكح. ثم حدث عن عثمان بمثله يرفعه به. قال حدث سفيان بن عيينة عن هشام أن أبيه عن حمران مولى عثمان وعثمان توضأ بالمقاي فغسل ثلاثا وقال سمعت رسول الله يقول من توضأ وضوء ثم قام سقطت خطايا به يعني وجهه ويديه ورجليه ورأسه به. قال حدث سفيان بن أيوب بن موسى عن نبيه بن وهب قال اشتكى عمر بن عبيد الله بن عمر عينيه فأرسل إلى أبان بن عثمان. قال سفيان هو أمير ما يصنع بهما. قال زمدهما بالصبر فإني سمعت عثمان يحدث ذلك عن رسول الله. قال حدثنا عبد الله حدثنا حكم بن موسى أبو سعيد حدثنا سعيد بن مسلمة عن إسماعيل بن أمية عن موسى بن عمران بن مناح عن أبان بن عثمان أنه رأى جنازة مقبلة فلما رأى قال وقال عثمان يفعل ذلك وأخبر أن النبي صلى الله عليه وسلم يفعل ذلك. وبه قال حدثنا سفيان عن أيوب بن موسى عن نبي بن وهب عن أبان بن عثمان بلغ النبي صلى الله عليه وسلم ينكح المحرم ولا يخطب به. قال حدثنا سفيان عن أيوب بن موسى بن عمرو بن سعيد نبي بن وهب رجل من الحجبة عن أبان بن عثمان أنه حدث عن عثمان أنه رسول الله رخص أو قال في المحرم إنه إذا اشتكى عينه أن يضمدها بالصبر. وبه قال حدثنا إسماعيل عن خالد الحذاء الوليد بن أبي بشر عن حمران عثمان قال رسول الله من مات وهو يعلم أن لا إله إلا دخل الجنة. وبه قال حدث إسماعيل بن إبراهيم حدثنا عوف بن أبي جميلة حدثني يزيد الفارسي حدث ابن عباس قال قلت لعثمان ما حملكم على أمتم إلى رسول الله فوهي من المثاني إلى رسول الله براته من المئين فقرنتم به بينهما ولم تكتبوا بينهما. قال سطر بسم الله الرحمن فوضعتموها في السبع الطول فما حملكم على ذلك. قال كان رسول الله مما يأتي عليه الزمان وينزل عليه من السور ذوات العدد فكان إذا أنزل عليه الشيء دعا بعض ما يكتب عليه فقال ضعوا هذه في السورة التي يذكر فيها كذا وكذا. وإذا أنزلت عليه الآية قال ضعوا هذه الآيات في السورة التي يذكر فيها كذا وكذا. وينزلت هذه الآية قال ضعوا هذه الآيات في السورة التي يذكر فيها كذا وكذا. وكانت الأنفال من أوائل ما نزل بالمتن وكانت براءة من أواخر ما أنزل من القرآن فكانت قصتها شبيها بقصتها فظننا أنها منها وقبل رسول الله ولم يبين لنا أنها منها فمن أجل ذلك قرنت بينهما ولم أكتب بينهما سطرا بسم الله الرحمن وضعتها في السبع الطول. माशाअल्लाह माशाअल्लाह। ये थे हमारे भाई फजीलत माब अहमद साहिब, अल्लाह भाई के इल्म अमल में मज़ीद बरकत फरमाए। मेरे अजीज़ों, जिस अंदाज में हमें इल्म कुरान और हदीस को पढ़ना चाहिए था वो हमने छोड़ दिया। जितना हमारा वसी मुताला कुरान और हदीस में होना चाहिए था वो हमने छोड़ दिया। जितना रसूख कुरान और हदीस में होना चाहिए था वो भी हमने छोड़ दिया। अल्लाह अकबर। अरब में अभी भी बड़ी खैर बाकी है, अरब के अंदर बड़ी खैर बाकी है। सऊदी अरब में मुस्नदुल इमाम अहमद के हाफिज मौजूद हैं, आज भी मौजूद हैं। अल्लाह वालों, सऊदी अरब में दिमश्क में ये उर्दन में आज भी मुस्नद अहमद के हुफाज मौजूद हैं। तो आपका क्या ख्याल है? उन्होंने तो मुस्नद अहमद को हिफ्ज़ कर लिया कि हम पढ़ नहीं सकते? पढ़ सकते हैं, पढ़ सकते हैं। अभी शेख मोहतर रूहुल्लाह साहब पढ़ेंगे। बारकल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिही क़ाल हदसनी यहया बिन सईद अन सुफयान व शुअबा अन अब्दुल्लाह बिन मसऊद अन सअद बिन उबैदा अन नबी अब्दुर्रहमान उस्मान अन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़ाल सुफयान अफज़लुकुम व क़ाल शुअबा खैरुकुम मन तअल्लम अल-क़ुरआन व 'अल्लमहु। बिही क़ाल हदसना वकीअ अन इस्माईल बिन अबी खालिद अन क़ाल क़ैस فحدثني أبو سلمة أن عثمان قال يوم الدار حين حشر إلى النبي صلى الله عليه وسلم عهد إلي عهدا فأنا صابر عليه. قال قيس فكانوا يرونه ذلك اليوم. وبه قال حدثني يزيد أخبرنا مهدي بن ميمون عن محمد بن عبد الله بن أبي يعقوب عن الحسن بن سعد قال حدثني رباح قال زوجني مولاي جارية رومية فوقعت عليه فولدت لي غلاما أسود مثلي فسميته عبد الله ثم وقعت عليه فولدت لي غلاما أسود مثلي فسميته عبيد الله ثم طبن لي غلام رومي قال حسبته قال لأهل رومي يقال له يوحنس فراتنا بلسانه يعني الرومية فوقع عليه فولدت له غلاما أحمر كأنه وزعة من الوزعان فقلت لها ما هذا؟ فقالت هذا من يوحنس. قال فرفعنا إلى عثمان بن عفان وأقر جميعا. فقال عثمان إن شئتم قضيتم بينكم بقضية رسول الله صلى الله عليه وسلم إن رسول الله صلى الله عليه وسلم قضى أن ولد للفراش. قال حسبته قال وجلدهما. وبه قال حدثنا محمد بن جعفر حدثنا شعبة عن جابر بن شداد قال سمعت حمران بن
حبان يحدث أبا هريرة في المجد أنه سمع عثمان بن عفان يحدث عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال من أتم الوضوء كما أمره الله فالصلاة المكتوبات كفارة لما بينهن. وبه قال حدثنا محمد بن جعفر حدثنا شعبة عن سماك بن حرب قال سمعت عباد بن زاهر أبا رواع قال سمعت عثمان يخطب فقال إنا والله قد صحبنا رسول الله صلى الله عليه وسلم في السفر والحضر وكان يعود مرضانا ويتبع جنائزنا ويغزو معنا ويواسينا بالقليل والكثير وإن ناسا يعلموني به عسى ألا يكون أحدهم رآه قط. وبه قال حدثنا وليد بن مسلم حدثني شعيب أبو شيبة قال سمعت عطاء الخراساني يقول سمعت سعيد بن المسيب يقول رأيت عثمان قاعدا في المقاعد فدعا بطعام مما مسته النار فأكله ثم قام إلى الصلاة فصلى ثم قال عثمان فقعدت مع قعد رسول الله صلى الله عليه وسلم وأكلت طعام رسول الله صلى الله عليه وسلم وصليت صلاة رسول الله صلى الله عليه وسلم. وبه قال حدثنا صحاح بن مخلد حدثنا عبد الحميد بن جعفر حدثني أبي عن محمود بن لبيد أن عثمان أراد أن يبني مسجد المدينة فكره الناس ذاك وأحبوا أن يدعوه على هيئته فقال عثمان سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول من بنى مسجدا إليك بنى الله له بيتا في الجنة مثله. وبه قال حدثنا عبد الكبير بن مجيد أبو بكر الحنفي حدثنا عبد الحميد بن جعفر عن أبي محمود بن لبيد عن عثمان بن عفان قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من تعمد علي كذبا فليتبوأ بيتا في النار. وبه قال حدثنا اسماعيل حدثنا يونس حدثنا عطاء بن فروخ مولى القريشيين عن عثمان بن عفان قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ادخل الله رجلا الجنة كان سهلا مشتريا وبايعا وقاضيا ومقتديا. وبه قال حدثنا سليمان بن حرب حدثنا حماد بن زيد عن يحيى بن سعيد عن ابي امامه بن سهل بن حنيف قال كنا مع عثمان وهو محصور في الدار قال ولمن يقتلونني سمعت الرسول صلى الله عليه وسلم يقول لا يحل دم امرئ مسلم الا باحدى الثلاث رجل كفر بعد اسلامه او زنى بعد اسلامه او قتل نفسا فيقتل بها. وبه قال حدثنا عثمان بن عمر حدثنا ابن ابي ذئب عن سعيد بن خالد عن عبد الله بن خالد عن ابي عبيد مولى عبد الرحمن بن ازهر قال رايت علي وعثمان ما يصليان يوم الفطر والاسحار ثم ينصرفان يذكران الناس قال وسمعتهما يقولان ان رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن صيام هذين اليومين قال وسمعت علي يقول نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم ان يبقى من نسككم عندكم شيء بعد الثلاث. وبه قال حدثنا بعض حدثنا ابو عوانة حدثنا حسين عن عمرو بن جاوان قال الاحنف انطلقنا حجاجا فمررنا بالمدينة فبينما نحن في منزلنا إذ جاءنا آت فقال الناس من فزع في المسجد فانطلقت أنا وصاحبي فإذا الناس مجتمعون على نفر في المسجد قال فتخللتهم حتى قمت عليهم فإذا علي بن طالب والزبير وطلحة وسعد بن أبي وقاص قال فلم يكن ذلك بأسرع من أن جاء عثمان يمشي فقال أهاهنا علي قالوا نعم قال أهاهنا زبير نعم قالوا نعم قال أهاهنا طلحة قالوا نعم قال أهاهنا سعد قالوا نعم قال أنشدكم بالله الذي لا إله إلا هو تعلمون أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال من يبتاع مربد بني فلان عفر الله له فابتعته فأتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم فقلت إني قد ابتعته فقال اجعلوا في مجدنا وأجره لك قالوا نعم قال أنشدكم بالله الذي لا إله إلا هو أتعلمون أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال من يبتاع بئر روما فابتعتها بكذا وكذا فأتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم فقلت إني قد ابتعتها يعني بئر روما فقال اجعلها سقاية للمسلمين وأجرها لك قالوا نعم قال أنشدكم بالله الذي لا إله إلا هو تعلمون أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نزل في وجوه القوم يوم جيش العسرة فقال من يجهز هؤلاء غفر الله له فجهزتهم حتى ما يفقدون ختاما ولا عقالا قالوا اللهم نعم قال اللهم اشهد اللهم اشهد اللهم اشهد ثم انصرف. وبه قال حدثنا محمد بن بكر اخبرنا ابن جريج اخبرني سليمان بن عتيق عن عبد الله بن بابيه عن بعض بني يعلى بن اميه قال يعلى تفت مع عثمان فاستلمنا الركن قال يعلى فكنت مما يلي البيت فلما بلغنا الركن الغربي الذي يلي الاسود جررت بيدي ليستلم فقال ما شغلك فقلت الا تستلم فقال الم تطوف مع رسول الله صلى الله عليه وسلم فقلت بلى فقال ارايته يستلم هذين الركنين الغربين قلت لا قال افليس لك في اسوه حسنه قلت بلى قال فانفذ عنك. وبه قال حدثنا عبد الرحمن المقري حدثنا حيوة اخبرنا ابو عقيل انه سمع الحارث مولى عثمان يقول جلس عثمان يوم وجلسنا معه فجاءه المؤذن فدعا بماء في نار الظن سيكون فيه مد فتوضا ثم قال رايت رسول يتوضا وضوئي هذا ثم قال ومن توضا وضوئي ثم صلى العصر غفر له ما بينه وبين صلاه الظهر ثم صلى المغرب غفر له ما بينه وبين صلاه العصر ثم صلى العشاء غفر له ما بينه وبين صلاه المغرب ثم لعله ان يبيت يتمرغ ليلته ثم إن قام فتوضأ وصلى الصبح غفر له ما بينه وبين صلاة العشاء وهن الحسنات يذهبن السيئات قالوا هذه الحسنات فما الباقيات يا عثمان قال هن لا إله إلا الله سبحان الله والحمد لله ولا إله
استأذن على رسول الله صلى الله عليه وسلم مضطجع على فراشه لابس مرت عائشة فأذن لأبي بكر وهو كذلك فقضى إليه حاجته ثم انصرف ثم استأذن عمر فأذن له على تلك الحال فقضى إليه حاجته ثم انصرف. قال عثمان ثم استأذنت علي فجلس وقال عائشة اجمعي عليك ثيابك فقضيت إليه حاجتي ثم انصرفت. فقالت عائشة يا رسول الله ما لي لم أراك فزعت لأبي بكر وعمر كما فزعت لعثمان. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن عثمان رجل حيي وإني خشيت إن أذنت له على تلك الحال ألا يبلغ إلي في حاجته. وقال ليس وقال جماعة الناس إن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لعائشة ألا أستحي ممن يستحي منه الملائكة. وبه قال حدثني يعقوب وحدثنا أبي عن صالح قال ابن شهاب أخبرني يحيى بن سعيد بن عاص أن سعيد بن عاص أخبره أن عثمان وحدث وأن أبا بكر استأذن على رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو مضطجع على فراشه لابس مرت عائشة فذكر معنى الحديث اوكي. وبه قال حدثنا يوسف وحدثنا الياس عن يزيد بن حبيب عن عبد الله يعني ابن ابي سلمة ونافع عن جبير بن مطعم عن معاذ بن عبد الرحمن التيمي عن عمران مولى عثمان بن عفان قال سمعت رسول يقول من توضأ فأسبغ الوضوء ثم مشى إلى صلاة مكتوبة فصلى غفر له ذنبه. وبه قال حدثنا محمد بن عبد الله بن زبير حدثنا عبيد الله يعني ابن عبد الرحمن بن موهب أخبرني عمي عبيد الله بن عبد الله بن موهب عن أبي هريرة قال راح عثمان إلى مكة حاجا ودخلت على محمد بن جعفر بن أبي طالب امرأته فبات معها حتى أصبح ثم قضى عليه ردع الطيب وملحفة معصفرة مفدمة فأدرك الناس بملل قبل أن يروه فلما رأوه عثمان انتهر وأقف وقال أتلبس المعصفر وقد نهر عنه رسول الله صلى الله عليه وسلم. فقال له علي بن طالب ان الرسول صلى الله عليه وسلم لم ينهه ولا اياك انما نهاني. وبه قال حدثنا عبد الله حدثني ابي وابو خيثمة قال حدثنا يعقوب قال ابي في حديثي قال اخبرنا ابن اخي ابن شهاب وقال ابو خيثمة حدثني عن عمه قال اخبرني صالح بن عبد الله بن ابي فروة عن عامر بن سعد بن ابي وقاص اخبره ان سمع ابان بن عثمان يقول قال عثمان سمعت رسول يقول أرأيت لو كان بفناء أحدكم نهر يجري يغتسل منه كل يوم 5 مرات ما كان يبقى في درني قول لا شيء. قال إن الصلاة تذهب الذنوب كما يذهب الماء الدرن. قال أبو عبد الرحمن وجدت في كتاب أبي حدثنا محمد بن بشر حدثني عبد الله بن عبد الله بن نضر عن حسين بن عمر عن مخارق بن عبد الله بن جابر الأحمسي عن طارق بن شهاب عن عثمان بن عفان قال الرسول صلى الله عليه وسلم من غش العرب لم يدخل في شقاوتي ولم تنله مودتي. وبه قال حدثنا عبد الله حدثني عباس بن محمد وابو يحيى البزاز قال حدثنا حجاج بن سير حدثنا شعبة عن العوام عن مراجم من بني قيس بن ثعلبة عن ابي عثمان النهدي عن عثمان ان الرسول صلى الله عليه وسلم قال ان الجماء لتقص من القرناء يوم القيامة. وبه قال حدثنا عبد الله حدثنا شيبان بن ابي شيبة حدثنا مبارك بن فزات حدثنا حسن قال شهدت عثمان يأمر في خطبته بقتل الكلاب وذبح الحمام. وبه قال حدثنا عبد الله حدثنا عثمان بن ابي شيبة حدثنا جرير عن مغيرة عن ام موسى قالت كان عثمان من اجمل الناس. وبه قال حدثنا عبد الله حدثنا سفيان بن سعيد حدثنا ابراهيم بن سعد حدثني ابي عن ابيه قال كنت اصلي فمر رجل بين يدي فمنعت فابى فسالت عثمان بن عفان قال لا يضرك يا ابن اخي. وبه قال حدثنا عبد الله حدثنا سفيان حدثنا ابراهيم بن سعد حدثني ابي عن ابي قال عثمان ان وجدت في كتاب الله عز وجل ان تزعوا رجلي في الخير فدعوها. وبه قال حدثنا عبد الله حدثنا احمد بن عبدة البصري حدثنا مغيرة بن عبد الرحمن بن خالد المخزومي حدثني ابي عبد الرحمن الحارث عن زيد بن علي بن حسين عن ابيه علي بن حسين عن عبيد الله بن ابي رافع مولى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن علي بن ابي طالب ان الرسول صلى الله عليه وسلم وقف بعرفة وهو مردف أسامة بن زيد فقال هذا الموقف وكل عرفة موقف ثم دافع يسير العناق وجعل الناس يزربون يمين وشمالا ويلتفت ويقول السكينة أيها الناس السكينة أيها الناس حتى جاء المزدلف وجمع بين الصلاتين ثم وقف بالمزدلف ووقف على أزحة وأردف الفضل بن عباس وقال هذا الموقف وكل مزدلفة موقف ثم دفع وجعل يسير العناق والناس يزربون يمين وشمالا ويلتفت ويقول السكينة أيها الناس السكينة. وذكر الحديث بطول وبه قال حدثنا عبد الله حدثنا عثمان بن شيبة حدثنا يوسف بن أبي لعفور العبدي عن أبي عن مسلم بن أبي سعيد مولى عثمان بن عفان أن عثمان بن عفان أعتق 20 مملوكا ودعا بسراويل فشدها عليه ولم يلبس في جاهلية ولا إسلام وقال إني رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم البارحة في المنام ورأيت أبا بكر وعمر وإنهم قالوا لي اصبر فإنك
إنك تفطر عندنا قابلا ثم دعا بمصحف فنشره بيديه فقلت له بين يديه وبه قال حدثنا عبد الله حدثني محمد بن ابي بكر المقدمي وابو الربيع الزهراني قال حدثنا حماد بن زيد عن حجاج عن عطاء عن عثمان قال اتيت الرسول صلى الله عليه وسلم توضا فغسل وجهه ثلاثا ويده ثلاثا وغسل ذراعيه ثلاثا ومسح براسه وغسل رجليه غسلا وبه قال حدثنا عبد الله حدثني محمد بن اسحاق المصري حدثنا انس بن عياز عن ابي مودود عن محمد بن قاب عن عبان بن عثمان عن عثمان عن النبي صلى الله عليه وسلم قال بسم الله الذي يذر مثل شيء لا يغفر وسميع العليم ثلاث مرات لم تفجأ فاجئة بلاء حتى الليل ومن قالها حين يمسي لم تفجأه فاجئة بلاء حتى يصبح ان شاء الله. وبه قال حدثنا عبد الله حدثنا حكم بن موسى حدثنا سعيد بن مسلمة عن اسماعيل بن امية عن موسى بن عمران بن مناح عن عبان بن عثمان انه راى جرة مغلة فلما راها قام قال رايت عثمان يفعل ذلك وخبرني انه راى النبي صلى الله عليه وسلم يفعله. وبه قال حدثنا عبد الله حدثنا ابو ابراهيم الترجماني حدثنا اسماعيل بن عياش عن ابن ابي فروه عن محمد بن يوسف عن عمر بن عثمان بن عفان عن ابي قال رسول الصبح تمنع الرزق. وبه قال حدثنا عبد الله حدثني سريج بن يوسف حدثنا محبوب بن محرز عن ابراهيم بن عبد الله بن فروخ عن ابي قال شهدت عثمان بن عفان دفن في ثيابه بدماء ولم يغسل. وبه قال حدثنا عبد الله حدثني ابو يحيى البزاد محمد بن عبد الرحيم حدثنا حسن بن بشر بن سلم الكوفي حدثنا عباس بن الفضل الانصاري عن هشام بن زياد القرشي عن ابي عن حجر المولى عثمان عن عثمان قال سمعت رسول يقول أذل الله عبدا في ذل يوم لا ذل الا ذله انظر معسرا او ترك لغارب. وبه قال حدثنا عبد الله حدثني يحيى بن عثمان يعني الحربي ابو زكريا حدثني عائل بن عياش عن رجل قد سماه عن محمد بن يوسف عن عمرو بن عثمان بن عفان عن ابي قال رسول الصبحة تمنع الرزق. وبه قال حدثني يحيى بن سعيد عن مالك حدثني نافع عن نبيه بن وهب عن عبان بن عثمان النبي عن النبي صلى الله عليه وسلم قال المحرم لا ينكح ولا يخطب. وبه قال حدثنا عبد الله حدثني محمد بن ابي بكر المقدمي حدثنا حماد بن زيد عن ايوب عن نافع حدثني نبيه بن وهب قال بعثني عمر بن عبيد الله بن معمر وكان يخطب بنت شيبة بن عثمان على ابني فارسل الى ابان بن عثمان وعلى موسى فقال الا اراه اعرابيا ان المحرم لا ينكح ولا ينكح اخبرني بذلك عثمان عن النبي صلى الله عليه وسلم حدثني نبيه عن ابيه بنحوه. وبه قال حدثنا عبد الله حدثني محمد بن بكر حدثنا زهير بن اسحاق حدثنا داود بن ابي هند عن زياد بن عبد الله عن ام حلال بنت وكيع عن نائلة بنت فرافسة امرأة رسول بن عفان قال نعس امير بن عثمان فاغفى فاستيقظ فقال ليقتلنني القوم فقلت كلا ان شاء الله لم يبلغ ذاك ان رعيتك استعتبوك. فقال اني رايت رسول الله صلى الله عليه وسلم في منامي وابا بكر وعمر فقالوا تفطر عندنا الليله. आखिर मुस्लिम उस्मान अल्हम्दुलिल्लाह आज हमने मुस्नद उस्मान बिन अफ़्फ़ान को मुकम्मल किया। अल्लाह ताला कबूल फरमाए। मेरे अजीज़ों, आपने देखा एक हदीस को इमाम अहमद राहिमहुल्लाह बार बार ला रहे, मुख्तलिफ अल्फाज के साथ, मुख्तलिफ सनदों के साथ। अगर एक रावी ने वाव ज़्यादा किया है तो इमाम अहमद उसको भी लाते हैं बकायदा सनद के साथ। शेखाना कल आपने और आप नए भाइयों ने, चित्राल वाले भाइयों ने मम बना लिल्लाहि मस्जिदन बनल्लाहु लहु बैतन फिल जन्ना मिसलहु, इसकी सारी सनदों को इकट्ठा करना है, करेंगे ना। मुस्नद अहमद के पास यहाँ से यह आपने काम करना है। बारकल्लाहु फीकुम। कल हम इंशाअल्लाह मुस्नद सैयदना अली बिन अबी तालिब रज़ियल्लाहु अन्हु को पढ़ेंगे। बारकल्लाहु फीकुम।